الاعلامات نتاع المندوبيه نتاع الفلاحة تمت على الفلوك، هذيك تجارة ولا على البسكوله ولا تجارة، باش normalement زراعة النشاط باش نعملوا له التنمية نتاعو نعملوها في بين القصعه هي معناها هبط الماء والدواء غادي في بين القصعه باش نحطوه في القطرة ولا كيف هي معناها تمشي في سيادة والتحريه نتاعها سيادية والانتاج نتاعها معناها من ولاد سيادة، التنمية نتاعها في توسعه في انزال في الخدمات بصفة عامة. تحسب لنا تلقى كمية كبيرة نتاع فلوس تصب تشوف شنو اللي تباع ما تلقى حتى شيء، تلخص هكا نهزوا على الفلا نبيعوا بدون نهبط بالله نهز على الكامل نبيعوا بدون.